في ديك الليلة يا سيادي ناضت البنت وخلطت واحد زلافة كبيرة ديال الحنة وخلت الفاطمي حتى نعس وغيب، وجابت ديك الحنة وطلات ليه وجهه كامل. الراجل ملي ناض في الصباح مشى باش يغسل وجهه وهو يلقاه محني. الله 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 الله، اش هاد الشي في وجهي؟ اش هاد الشي؟ امال وجهي محني. امي امي، هانا وليدي اش كاين؟ امي اش هاد الشي اللي صبح ليا في وجهي؟ ايوا سير وليدي، راه حنات لك وجهك، غزات فيك، انت اللي جبتي لينا هبيله غتخرج لينا العقل وتشوهنا في القبيلة. سيري قولي لي هادشي، سيري عيطي عليها.